السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا بكم بوتيك مرام toujours. خياتي جديد، السلعة الشابة والسومه الشابة. خياتي غدوه الجمعة رانا حالين باذن الله نهار complet. بسم الله ما شاء الله. نبداو ب la chemise هذه خياتي، هاي شوميز تاع الترك، حاجة بزاف شابه. تجي لهنا هكذا بكرافاطه تاعها، تجي بقفاليها حتى لتحت. Les tailles 36 46 36 46، فيها لبسه ما شاء الله. سومه 250، 250. هاي دخلونا فيها quatre modèles. هذه في ال tigre، في léopard، هذه فيها البيج، فيها ال marron وفيها ال rose. هذه موديل بزاف شباب، فيه لبسه ما شاء الله خياتي، 250. كاين هذا الموديل كيف كيف 250. عندك هذا ال blanc هكذا 250. خلفان deuxième modèle، هاي ليك جاية في الساتان كيف كيف تاع الترك، حاجة بزاف شابه. هاي ليك في ال blanc، فيها لبسه ما شاء الله. les pantalons classiques، les jupes mini، فيها لبسه ما شاء الله. هاي ليك كيفاش تجي، هاي ليك les boutons هنا في ال doré، الا هكذا هكذا الشباح اقفالي، حاجة مركه، حاجة ما شاء الله. و tissu تاعها في الساتان هكذا تاع الترك. دخلونا فيها quatre couleurs. les tailles كيف كيف 36 46 36 46. ال prix تاعها 280، 280، 280. دخل هذا الموديل ثاني، دخل هذا الموديل خياتي، يجي هكذا بال collier تاعو، يديه اللي هنا بالدونتيل في الفولار، فيه هيك شغل style chemise الداخل بالفوقانيه هذه تاعها. دخلوا فيها 10 les couleurs تاع فرنسا، هذه تاع الطليان كاع made in ايطالي. عندك الموطارد، عندك noir، les couleurs كاع شابين، ال blanc، bleu nuit، هكذا les couleurs كاع هايلين خياتي. السومه كيف كيف 250، سومه 250. هاي دخلوا فيها 10 les couleurs، دخلوا فيها 10 les couleurs خياتي. هاي دخلتنا كيف كيف، دخلت robe foulard، حاجة بزاف شابه. les tailles 36 44، سومه loose 270. هاي ليك robe foulard بلا doublure، هاي ليك ب les tailles تاعها خياتي disponible. هاي ليك بلا doublure الداخل، هي la doublure هاي ما حبش تخرج. هاي ليك بلا doublure تجي طويلة كامل اختي العزيزة، la doublure تاعها تجي حتى لتحت كامل، بلا ceinture، حاجة بزاف شابه، finition qualité كلش، 270. هاي ليك les couleurs كامل شابين، فيها 5 les couleurs. خياتي رانا في ال quatre chemins تاع طريق الاربعة في بوكارا، دخلوا لبوكارا سقسوا la polyclinique، رانا en face لي. هاي تشوف من حبيبي les chemises هكذا تاع fillettes، تجيب la ceinture. Les couleurs عندنا 4 les couleurs، 150، 150. هاي ليك هذه هي couleur، هذه هي ال deuxième. هاي ليك 4 les couleurs، 150، 150. اللي كانت شوية طويلة كيف كيف تجيب ال collier تاعها. هاي ليك جاية في ال oversize، ديك les manches كيفاش يجوا larges، 150، 150. Les couleurs كامل شابين، دخلونا فيها 4 couleurs. Les tailles standard 150، 150، 150. هاي زادت دخلت هذا الموديل كيف كيف 150، 150، 80، 150. Les manches في ال large، les couleurs فيها ما شاء الله. هايك مازال فيها les couleurs خياتي، ورينا غير هادو هكذا 150، 150. Chemise blanche 100، هاي عاودت دخلت chemise blanche ب 100، راهي عاودت دخلت. عندنا ثاني اللي كانت هذه في الطويلة في الفولار، دخلونا فيها deux modèles خياتي. هذا هاوليك موديل يجي simple لهنا، وموديل هذا يجي بالقفالي 180 هكذا، 180 بلا doublure، فيها les couleurs ما شاء الله. سومه رحيان 180، 180. هامليك les couleurs كاين ما شاء الله. عندنا هذه عليك هذه في cadet خياتي، تلبس les tailles صغار، اللي كيفاش تجي لهنا بال à fleurs. ال à fleurs هذه تبدل les couleurs تاعها، هاي كيما هذه بال marron، كيما هذه بال jaune، 200. تجي هكذا بلا دونتيل، حاجة بزاف شابه وتلبس في ال cadet خياتي. Les chemises خياتي deux pièces، دخلوا les modèles ما شاء الله. احكم لي تشوف لهنا 250، 250. احكم لي تشوف les modèles جدد بسم الله ما شاء الله خياتي. زادوا دخلونا هذو les couleurs، دخلوا اليوم واحد 10 les modèles، chaque modèle ب les couleurs تاعو. كاين اللي فيها الجل هنا clair foncé، هذا موديل ما شاء الله لا تمشي. هاي اليوم الصباح هذا حطيناه تمشى ما شاء الله، 250، 250، يلبس من 12 سنة. كاين هذه اللي تجي à carreaux، هايدي جهة à carreaux والجهة اللي منها simple بال pull تاعها الدخلاني 250. les couleurs كامل شابين، الموف كذا، هايديك les couleurs كاين ما شاء الله. تاع الجين ورينا في ال noir، ورينا في ال vert، 250 هكذا. la jupe هاي عاود دخلت خياتي، la jupe كان خلاص تعاود دخلت la jupe خياتي، 120 mille، 120 هايدا. غير شوفوا لهم شوية ربطه. الباديف كيف كيف خياتي، هاو دخل الباديف تاع الترك، راهو عاود دخل، راهو disponible. هذه هي couleur وهذه هي ال deuxième، 230، 230. باديف راهو فاقد خياتي، راهو disponible في بوتيك مرام ب quatre couleurs تاعو كامل راهم disponibles، les tailles كامل disponibles، والسومه 230 mille، 230. هايديك الباديف راهو دخل. slim خياتي عندنا كاع les modèles، سما ما نشقاوش نورو. ال slim راهو disponible في كاع les modèles. les robes خياتي 350 تاع فرنسا، حاجة شابه، حاجة qualité. chaque modèle فيه خمسة، ستة، سبعة les couleurs. هايديك les couleurs كاع disponibles. هذه complet في ال plissé، صدقوني غير 350 جمله، ها راهي 350 détail boutique معاها. هاي ليك حاجة بزاف شابه هذه plissé. Les quatre grandes tailles خياتي، les quatre grandes tailles، les tailles حتى 54، 170، 170. ها les modèles فيهم، les couleurs فيهم، les tailles كاين، 170 هكذا. عندنا les liquettes ثان في الفولار تاع الترك. رحت مليتشو هذا لهنا خياتي، تاع الترك هذو 250 تاع الترك، حاجة بزاف شابه. تجيب la ceinture ولا كاين كيما هذه تجيب الحزام تاع قماش هكذا. راهي شحال هذه؟ 250، 250. عندنا هذا الموديل في الفولار، هذا ال modèle بال foulard يجيب la doublure في الطويل، 150، 150 يا مرا. هاي ليك الجمعة رانا حلي خياتي نهار كامل باذن الله، الجمعة رانا حلي ان شاء الله نهار كامل، 150. هاي ليك هذا 80، زوج 150. زيد اعطينا شنو لهم شوية veste classique، شوية basket خياتي. ثال ال basket دخلت ما شاء الله. ال veste classique راهي disponible 250، 250 الف، كامل les modèles، كامل les tailles. Les ensembles راهم كاينين، liquettes راهي كاينه، les pantalons classiques في الباديف راهم كامل disponibles. Les chemises هام لي كاين اللي وريناهم الخطرة اللي فاتت، سما اليوم عاودنا غير سلعه جديده. الباديف راهو كاين خياتي، راهو disponible غير ب cent mille. ال basket خياتي رانا حاطين les photos تاعهم. ال basket دخلت اليوم كامل جديدة وغير ب 150، راهم كامل les modèles راهم في la page. غدوه رانا حالي خياتي، ميرسي ومرحبا بكم.